موعد مباراة مانشستر سيتي ضد اشبيلية في السوبر الأوروبي والقناة الناقلة والمعلق والتشكيل المتوقع. في البداية متابعينا الكرام ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. مواجهة من العيار الثقيل تترقبها جماهير الساحرة المستديرة في ربوع الكرة الأرضية وعشاق الكرة الأوروبية، خاصة تلك التي تجمع من حب مانشستر سيتي بقيادة الداهية جوارديولا أمام منافسه إشبيلية الإسباني. يدخل بطل الدوري الإنجليزي اللقاء بعد أن توج بلقب دوري أبطال أوروبا لأول مرة في تاريخه خلال النسخة الأخيرة بعد الفوز على ميلان الإيطالي في المباراة النهائية بهدف دون رد. ويخوض النادي الإنجليزي لأول مرة في تاريخ مواجهة كأس السوبر الأوروبي في نسختها الجديدة عندما يلتقي بإشبيلية الإسبانية. وفي المقابل يدخل بطل إسبانيا اللقاء والحصل على لقب بطل الدوري الأوروبي للمرة السابعة في تاريخه ليصبح أكثر الأندية تتويجا باللقب بعدما تفوق على روما الإيطالي بركلات الترجيح في النسخة الأخيرة. أما عن موعد المباراة، موعد مباراة مانشستر سيتي وإشبيلية هو اليوم الأربعاء الموافق 16 أغسطس، وسيقام اللقاء على ملعب كاريسكاس في مدينة بريوس اليونانية والتي تجمع بين مانشستر سيتي وإشبيلية. وستنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 8 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، 9 مساء بتوقيت فلسطين والأردن وسوريا والسودان ولبنان وليبيا، 10 مساء بتوقيت مصر والسعودية والعراق والكويت وقطر والبحرين واليمن، 11 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان. أما عن القناة الناقلة للمباراة، تنقل مباراة مانشستر سيتي وإشبيلية على مجموعة قنوات بين سبورتس القطرية، وستذاع المباراة بالتحديد عبر قناة بين سبورت 1 HD بريميوم. أما عن معلق المباراة، سيتولى مهمة التعليق على أحداث هذه المباراة المعلق الرياضي الشهير حسن العيدروس. أما عن تشكيل الفريقين، أما عن تشكيل مانشستر سيتي، من المتوقع أن يبدأ جوارديولا المباراة بالتشكيل التالي: في حراسة المرمى إدرسون، في خط الدفاع أكانجي، وولكر، نساناكي، في خط الوسط كوفاسيتش، برناردو سيلفا، ريكو لويس، رودريجو، في خط الهجوم ألفاريز، فودن، هالاند. أما عن تشكيل إشبيلية المتوقع أمام السيتي، فمن المتوقع أن يبدأ المدرب المباراة بالتشكيل التالي: في حراسة المرمى بونو، في خط الدفاع كوندي، كارلوس، خيسيوس نافاس، أوجستينسون، في خط الوسط جوتلي، أراكاتيتش، جوردان، في خط الهجوم النصيري مارسيال وكامبوس. متابعينا الكرام، نحن في انتظار نتيجة توقعاتكم عن المباراة في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.